Salut mes chers amis, j'espère que vous allez très bien. Bienvenue dans cette nouvelle vidéo avec une nouvelle leçon. Aujourd'hui, nous avons la production écrite. On va apprendre comment faire la description d'un lieu et l'intégrer dans le récit. يعني في هاد الحصة ديال لا برودكسيون écrite غادي نتعلموا كيفاش نديروا وصف ديال المكان وندخلوا هاد الوصف في القصة ديالنا في لو ريسي. قبل ما نبداو غنطلب منكم الا كنتو جداد تشتركوا في القناة، حطوا لي لايك، خليو لي تعليق وما تنساوش تشاركوا الفيديو مع الاصدقاء ديالكم. Alors tout d'abord, je comprends et je planifie. يعني نفهم ونخطط. Je lis les parties rédigées du texte. Alors في الحصة السابقة ديال la production écrite واللي اختارينا نهضروا فيها على لو فواياج à مراكش، كتبنا أجزاء من هذه القصة. في البداية حددنا لي زيليمون سيتواسيونيل، يعني معلومات عامة على هاد لو فواياج بما فيها الزمان، المكان، الشخصيات والأحداث الرئيسية. من بعد شفنا لا ديسكريبسيون دان بيرسوناج، يعني شفنا الوصف ديال واحد الشخصية من الشخصيات اللي عندنا في القصة. وفي هاد الحصة ان شاء الله غادي نشوفوا لا ديسكريبسيون ديال ليو، يعني الوصف ديال مكان. وبالضبط غادي يكون مكان اللي اختاريناه في لو ريسي ديالنا، يعني في القصة. الوغ للتذكير كنا شفنا لو ريسي دو فواياج اي سيتي ان فواياج ا مراكش. دونك اللي ما شافش لي فيديو اللي سبق لينا درنا بالنسبه لا برودكسيون اكريت غادي نحط لكم الروابط في خانه ديال الوصف الاسفل الفيديو. Maintenant je lis la consigne suivante. دابا نقراو الموضوع اللي عندنا. Alors sujet, vous avez déjà rédigé un récit et décrit une personne. يعني كيقول لك هنا سبق لك كتبتي القصة ووصفتي واحد الشخص. Vous avez inséré un lieu وهدرتي على واحد المكان في هاد القصة. Dans votre texte, faites la description de ce lieu. يعني المطلوب منك دير الوصف ديال هاد المكان. La consigne numéro 1, je vais faire la description d'un lieu et je vais l'intégrer dans le récit. يعني هنا المطلوب منك دير هاد لا ديسكريبسيون، دير الوصف ديال هاد المكان وتدخلوا في هاد لو ريسي، يعني نزيدو في القصة ديالنا. La consigne numéro 2, je rappelle le lieu à décrire. يعني نذكر المكان اللي غادي نوصف في هاد القصة. Alors, le lieu à décrire dans ce récit, c'est la place جمال فنا. يعني المكان اللي غادي نوصفوه في هاد القصة هو ساحة جمال فنا. La consigne numéro 3, je rappelle un plan de description. Du général au particulier, des centres au périphérique, etc. يعني نذكر هنا واحد لو بلان اولا كيفاش غادي نوصف هذا المكان، واش من نبدا بما هو عام الى ما هو خاص، مثلا بحال كيف ما عندنا هنا دي جينيرال او بارتيكولير او بيان دي سونتر او بيريفيريك، يعني من المركز للاطراف الى اخره. هنا نقدروا نختاروا لو دوزيام بلان اللي هو دي سونتر او بيريفيريك، يعني نبداو بالمركز ونمشيو للاطراف. Consigne numéro 4, je rappelle les localisateurs convenables. يعني نذكر les localisateurs أو المحددات المناسبة. alors كنا شفنا هاد les localisateurs في الدرس السابق، تقدروا تشوفوه في القناة ديالي اللي ما شافوش. alors بالنسبة les localisateurs نقدروا نستعملوا par exemple dans, devant, derrière. devant يعني أمام، derrière وراء، près de بالقرب من، à gauche, à droite, etc. La consigne numéro 5, je rappelle les verbes à l'imparfait à utiliser. يعني نذكر الأفعال اللي غنستعمل في هاد لو ريسي واللي غيكونوا مصرفين في l'imparfait. Alors عندنا était, avait, se trouvait et voyait. Alors était le verbe être et le verbe avoir, avait. Se trouver يعني يتواجد، voyer le verbe voir يعني رأى. Par la suite, dans la consigne numéro 6, je rappelle les adjectifs à utiliser. هنا غادي نذكر الصفات اللي غنستعمل أو bien les adjectifs. عندنا splendide رائع، délicieux، beau، spacieux يعني واسع، etc.
Maintenant je produis et j'améliore. يعني ننتج ونحسن من الإنتاج ديالي. Je m'appuie sur les éléments suivants puis je rédige le brouillon de la description d'un lieu. هنا كيقولك بالاعتماد على هاد لي كريتير او هاد لي زيليمون اللي عندنا، العناصر اللي عندنا في هاد الجدول في الاسفل، نكتبوا الافكار الاوليه على هاد لا ديسكريبسيون دان ليو، يعني على هاد الوصف ديال مكان. الوغ هاد لي زيليمون اللي غنركز عليهم او هاد العناصر اللي غنعتمد عليهم باش ندير هاد الافكار الاوليه، عندنا لا ديسكريبسيون دان ليو، يعني نبدا نوصف هاد المكان. امبلوا دو لوكاليزاتور، خاصني نستعمل محددات ديال المكان بحال ا غوش ا دروات دوفون ديريير اكسيتيرا. امبلوا دادجيكتيف، خاصني نستعمل لي زادجيكتيف يعني مميزات. امبلوا دو لامبارفي، يعني نستعمل لي فيرب مصرفين في لامبارفي او الافعال مصرفين في لامبارفي. هنا بالنسبه لهاد التمرين غنخليكم ديروه بوحدكم كمحاوله اوليه باش ديروا هاد لا برودكسيون اكريت. حاولوا في الاول توصفوا هاد المكان اللي هو لا بلاص جامع الفنا. امبلوا دو لوكاليزاتور، استعملوا دي لوكاليزاتور دونك اللي شفنا في الدرس السابق ديال لا لونغ. لومبلوا دادجيكتيف نفس الشيء، لي زادجيكتيف اللي سبق لينا شفناهم. لومبلوا دو لامبارفي، حاولوا تصرفوا الافعال في لامبارفي. هنا عندنا الوصف ديال المكان وكقاعده من كيكون عندنا الوصف سواء ديال المكان او لا الاشخاص او لا دي زوبجي الاشياء، دائما كنستعملوا او الافعال اللي كنستعملوهم هنا في هاد لا ديسكريبسيون او في هاد الوصف كيكونوا مصرفين في l'imparfait. La consigne numéro 2, je m'appuie sur la grille suivante puis j'améliore mon texte. يعني نعتمد على العناصر التالية اللي عندي في الجدول ونحسن من النص ديالي. alors انتم سبق لكم درتو في السؤال الاول هاد المحاوله، يعني باش ديروا لا برودكسيون، هاد لا برودكسيون اكريت او هاد لا ديسكريبسيون. هنا غادي نحسنوا من هاد لا برودكسيون بالاعتماد على هاد لي العناصر اللي عندنا في هاد الجدول. الوغ الا خدينا العنصر الاول مثلا ايش ديكري لو ليو روتوني، يعني واش وصفت مزيان المكان المطلوب مني اللي هو لا بلاص جامع الفنا. دونك الا كان وي غادي ديروا وي، الا كان نو فوزالي فيغ نو، غادي ديروا علامه قدام وي ou bien non. Alors ai-je respecté le plan organisation de la description، يعني واش احترمت لو بلان اللي تبات، يعني واش وصفت هذا المكان انطلاقا مما هو عام الى ما هو خاص او العكس. او لا باغ اكزومبل بديت الوصف ديالي من لو سونتر يعني من المركز الاطراف او العكس ايضا، على حسب يعني لو بلان اللي اختاريت، واش احترمت هاد لو بلان اللي اختاريت في البدايه. ايج امبلويي دي لوكاليزاتور اديكوا، يعني واش استعملت دي لوكاليزاتور او لا محددات مناسبه للمكان اللي كنوصف او للوصف اللي كندير. ايج امبلويي دي زادجيكتيف كاليفيكاتيف، يعني واش استعملت لي زادجيكتيف كاليفيكاتيف. ايج اكوردي لي زادجيكتيف اون جونغ اون نومبر، واش وفقت ما بين لي زادجيكتيف ولي نون اللي كيوصفوهم هاد لي زادجيكتيف. دونك كيف ما كتعرفوا l'adjectif كيتوافق مع الاسم اللي كيوصف في العدد وفي النوع، يعني في لو جونغ النوع والعدد لو نومبر. الوغ سبق لينا شفنا هاد الشيء في الدرس ديال لي زادجيكتيف. ايج امبلويي لو فيرب اتر ا l'imparfait، واش استعملت لو فيرب اتر في l'imparfait. ايج انتيغري convenablement ce texte au passage déjà rédigé، يعني واش ضفت هاد لا ديسكريبسيون اللي درت في هاد لا برودكسيون اكريت بطريقه مناسبه مع الاجزاء الاخرى اللي درناهم في لي برودكسيون اكريت اللي درنا سابقا. الوغ هنا غنخلي لكم ان اكزامبل دو برودكسيون. نقدروا نقولوا nous arrivons à la place جمال الفنا. دونك ملي وصلنا لساحه جمال الفنا l'ambiance était splendide، دونك كنا متحمسين. dans un premier plan se trouvaient les charmeurs de singes et de serpents. في الواجهة الأولى دونك شفنا se trouver أو كيتواجدوا les charmeurs de singes، الأشخاص اللي كيلعبوا بالقردة et de serpents، دونك الناس اللي كيلعبوا بالثعابين. les conteurs يعني الناس اللي كيديروا الحلقة. ainsi que des restaurants ambulants يعني مطاعم متنقلة proposant des plats délicieux، يعني كيقترحوا أطباق لذيذة. en avançant quelques mètres تقدمنا بعض الأمتار les boutiques s'installaient derrière les restaurants et au seuil
du porte de marché. Alors, les boutiques, يعني المتاجر, s'installaient derrière les restaurants. Les boutiques جايين من مور هاد les restaurants et au seuil des portes des marchés. وكاينين في العتبة ديال أبواب المارشي أو الأسواق. À droite, على اليمين, des vendeurs de jus et à gauche, des taxis attendant leurs clients. Alors, des vendeurs de jus يعني البائعين ديال العصائر et à gauche وعلى اليسار كاين des taxis يعني سيارات أجرة اللي كيتسناو des clients أو زبائن. Loin de là, on voyait la majestueuse mosquée Koutoubia. Loin de là, يعني بعيدا من هنا أو على مسافة من هنا, on voyait la majestueuse mosquée Koutoubia. يعني كتبان لنا أو لا كيبان لنا المسجد مسجد الكتبية avec son minaret ancestral اللي كيتميز بالمنارة ديالو القديمة. بالنسبة لجوغوتيان هما طلبوا منكم باش تعاودوا تنقلوا هذاك لو ترافاي اللي غادي ديروه في الأخير، يعني اللي غادي ديروه في القسم جماعة، هذاك هو اللي غادي تنقلوه في جوغوتيان. بالنسبة للفقرة ديال جو ميفالي كنت قلت لكم في فيديو سابق بأنها كتخصكم نتوما كتلاميذ، كتحددوا فيها العناصر اللي كتقنوها والعناصر اللي مازال عندكم فيها إشكال. بحال هنا في الخانة الأولى ce que je maîtrise bien، يعني شنو كنتقن مزيان في هاد لا ديسكريبسيون أو في هاد الدرس. ce que je maîtrise peu، دونك شنو هما العناصر اللي كنتقنهم شوية، دونك ماشي 100%. ce que je ne maîtrise pas، وشنو هما الحوايج في الخانة الثالثة شنو هما الحوايج اللي ما كنتقنهمش، يعني مازال عندي فيهم إشكال. Voilà, c'est tout. On est arrivé à la fin de cette vidéo. وصلنا لنهاية ديال هذا الفيديو، نتمنى تكونوا كتستافدوا معايا. قبل ما تخرجوا من الفيديو ما تنسوش تحطوا لي لايك كومنتير الا كانوا كيعجبكم لي فيديو ديالي، وما تنسوش تشاركوا الفيديو مع الاصدقاء ديالكم. الا كنتوا جداد في هذه القناه ما تنسوش تشتركوا باش يوصلكم كل جديد.